السلام عليكم. كي دايرين الاخوان اخوات؟ كلشي بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنوا جميع الاخوان والاخوات يكونوا مزيانين. بالنسبه اليوم ان شاء الله غادي نشرحوا واحد الشركه جديده نتاع التعدين. اول حاجه نتمنوا تابوناو معنا في القناه ديالنا. حتى دابا كما كتشوفوا واصلين 296. نتمنوا تابوناو معنا في القناه ديالنا. بالنسبه لواحد الحاجه، كنت كملت هاد الفيديو. هاد الفيديو شرحتو الباقة، راني شاري واحد الباقة هنايا. كنت شرحت كيفاش التسجيل اونلاين، بلي اونلاين واش استثمرت اونلاين. في التالي من بغيت نمونطي الفيديو لقيتو ما خدامش، دارولي ايرور شي حاجة ما فهمتش من هاد الفيديو. لقيتو ما خدام. والله الا الفيديو كانت فيه تقريبا 20 دقيقة، والله الا 20 دقيقة. في التالي ما خدمش، ماشي مشكل. كما كتشوفوا دابا عاودت فيديو اخر. والله الا عاد دابا عاد دابا عاد درت فيديو اونلاين استثمرت فيه. هاد الباقة هادي درتها لكم استثمارية، وتسجلت لواحد الاخت كانت عطاتني نسجل ليها ونشري لها واحد الباقة، وقلت نديرها اونلاين ساعة ما كتبش. ماشي مشكل، غادي نعاودو الشرح دابا من الاول. اول حاجة غادي نخرجو نوريكم كيفاش كيكون التسجيل. بالنسبة للتسجيل ساهل، ماشي شي حاجة صعيبة، شي حاجة سهلة، ماشي شي حاجة اللي واعرة ولا غادي تلقاو فيها شي حاجة صعيبة. اللي بغي كاين هنايا جوجل، اللي بغى يسجل بجوجل ولا تويتر ولا انا كنفضل بنادم يدير كونت جديد ما يكونش الاخر. كتكليكي هنايا كتجي لهنايا. غادي نقلبوها بالعربية باش بنادم كلشي يفهم، قاع الاخوان يفهموا. تقريبا الاخوان دايما كيقولوا لي اشرح لنا كلشي بالعربية باش نفهموا. كما كتشوفوا هنايا اللغة تختار اللي بغيت. هنا الاسم ديالك، كدير الاسم، الاسم الاول. هنا الاسم ديالك، هنا كدير الكنية ديالك. مثلا الاسم ديال مثلا انا الاسم حمادو، نديرو هنايا الاسم ديالي بالخير، نديرو هنا بالخير. انا ندير حمادو. حمادو هنايا بالخير. هنا اسم اخر اللي كاين اللي عنده اسم ثالث ولا. بالنسبة هذه نخليوها خاوية. هنا كدير نيميرو التليفون ديالك. هنا كتختار المدينة، الجزائر، المغرب. شوفوا المغرب، نديرو المغرب. كدير ماروك، المغرب، المغرب. هنا كتختار المقاطعة ديالك. هنا بحال مثلا انا غادي ندير وجدة. هنايا تختار المدينة ديالك دير وجدة. هنايا دير الحساب الاسم المستخدم. هنا دير السمية ديالك هنا اللي غادي تبقى تدخل بها. هنا دير البريد الالكتروني، الجيميل ديالك ولا الايميل. هنا دير كلمة السر. هنا تعاود كلمة السر، تكليكيو هنايا تعاودو هنا كابشا، ديرو التسجيل. غادي من بعد غادي تدخلو اوتوماتيك، تدخلو الكونت ديالكم. غادي دابا ندخلو الكونت باش نوريكم كيديرو ديبوزيت اللي بغى يدير استثمار. بالنسبة لهاد الشركة
بونوفو هذه شركة كاينة في كندا. بالنسبة للثقة، شركة موثوقة. انايا اولا كان ما كانش موثوقة ما غاديش ندير فيها الاستثمار وما غاديش ندير ليها الشرح. عجبتني الشركة والاستثمارات ديالها والامور فيها غادية مزيانة. اول ح... اول حاجة هنا دير ديبوزيت اللي باغي يدير ديبوزيت. غادي تكليكي هنايا، كما كتشوفوا هنا هادو هما الباقات اللي كاينين نتاع البيتكوين. كاين الباقة مبدأ من 134 $400 800 1600 وزيد وزيد. كاين 4800 وزيد وزيد. بالنسبة للأرباح، باش تعرف الأرباح ديالك كتكليكي هنايا كيخرج لك واحد السيت باش كتعرف لحقاش هاد الشركة هادي كتعطيك هاد الهاش. هاد 134 دولار كتعطيك 727 هاش فاصلة 08. هادي هي هادي كتعطيك تقريبا 0.75 دولار في النهار. في السيمانة كتعطيك $5. في الشهر كتعطيك 22. في العام كتعطيك 275. هادي الباقة الأولى. بالنسبة للباقة الثانية كما كتشوفوا أنا هادي هي اللي استثمرت فيها. هادي هي الباقة اللي شريتها فيها كدير $400 وفيها الأرباح تقريبا $2 في النهار. عندك 15 دولار في السيمانة. عندك $67 في الشهر. $826 في العام. بالنسبة لهاد الباقة هادي الإخوان كتردلك على حسب هاد الأرباح هاديك على حسب البيتكوين واش طار. كيما كتشوف واحد البيتكوين دابا راه داير 7771. البيتكوين راه طالع دابا وزيد كما كتشوف كاع هادو باقات. كل باقة وشحال كتعطيك الأرباح ديالها. بالنسبة للاستثمار كتختار الباقة اللي كتبغيها كتكليكي هنايا كما كتشوفو كيخرجولك هنا. بالنسبة للباقة ديال $400. بالنسبة للفري تاع التحويل $16. كدير هكا وكتكليكي هنايا كما كتشوفوا الإخوان. هذه هي خصك بالضبط تصيفط هادشي كيما كاين هنايا بلا لي فري نتاع هادوك. خصك تصيفط هادشي نيشان. وبالنسبة للواليت هذه هي كتكوبي الواليت كتحطها تمايا وكتكوبي هاد المبلغ وكتصيفطها. بالنسبة للكونفيرماسيون كي كتوصل هداك واحد كونفيرماسيون كتوصل لك الموقع تقريبا بعد مرات كتعطل نص ساعة حتى 40 دقيقة هكا إلا تعطلات بزاف. صافي كتوصل للموقع. بالنسبة باش يعطيوك الأرباح كتجلس 24 ساعة كيعطيوك الأرباح ديالك كيحطولك الأرباح ديالك. بالنسبة شرحنا غير الباقة نتاع البيتكوين. كاينة باقة أخرى نتاع الداش اللي بغى يخدم بالداش. بالنسبة هادي شرحنا الباقة الأولى نتاع البيتكوين. كاينة هاد الباقة الثانية تاع الداش. بالنسبة للداش كاينة الباقة نتاع $150 $450 $900. بالنسبة للأرباح نتاع الداش شوية قليلة غير واش كاين الداش اللي بغى يستثمر في الداش الأرباح ديالو يخليها يدسها داش يدسها
يتسنى الداس يطلع. كيما كتشوفو دابا واحد الداس داير 417، 417 دولار واحد داس. هاد ميتي سكريت مازال ما اكتيفاش، مازال ما داروهاش. بالنسبة انا كنفضل الباقات تاع البيتكوين، هما اللي فيهم ارباح مزيانة دابا. اللي بغا يدير تاع الداش كل واحد يختار الباقات اللي باغي يدس الداش هكا مستقبلا. الداش يقدر يطلع حتى $1000 ولا بحال هكا، يشريها ويدس يجمع عنده. بالنسبة للرابط الريفر ديالك هذا هو اللي باغي الرابط الريفرر. بالنسبة لهاد الشركة كاينة في كندا. كما كتشوف كيتعطلو باش كيعطيوك باش كيبينو الارباح ديالك، بالارباح ديالك وشحال عندك نتا. كما كتشوف هي واحد اكتيف واحد باقة الف هي 1581 هاش، هي هذيك اللي وريتكم باقة نتاع $400. يمكن حتى دابا كلشي مفهوم ان شاء الله. من غادي دخلنا الارباح مازال راه كما قلت لكم دابا عاد شريت باقة عاد دابا شويه. واحد 3 ايام ان شاء الله دخلنا الارباح وغادي نوريكم كي كيديروا السحب. نتمنى يعجبكم الفيديو. الا ما كان شي حاجه مفهومه نتمنى تعيطوا ليا تهضروا معايا في الواتساب ولا في فيسبوك، ولا تخليو لي ميساج تحت الفيديو غادي نجاوبكم ان شاء الله. بالنسبه للرابط الريفير ديال اللي بغى يتسجل معايا مرحبا به، غادي يلقى الرابط الريفير تحت الفيديو. اللي بغى يتسجل معايا كنشكرو. بالنسبه للقناه ديالي نتمنى تابوناو معنا في القناه ديالنا. واي حاجه احتاجتوها رحنا كنحاولوا نعاونكم في اي حاجه كتحتاجوها. انا ما كانش شي حاجه مفهومه نتمنى تخليو لنا ميساج تحت الفيديو. حتى دابا غادي نشكركم وغادي نقول لكم الله يعاونكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.